لماذا لا نملك ثقافة الاعتراف بالجميل لهذا الاسم الكبير؟ انت اليوم كانت عندك l'idée، تفكرت l'anniversaire تاعو وراحوا معك صحابك، عمر بطروني اللي كاد يبكي هو الاخر لما كان حاضر تما. اليوم نشوفوا لكرمالي ربي يرحمه، عريبي ربي يرحمه، ولو انه عريبي على الاقل سمعوا عليه un centre، خبطوا ربي يرحمه، بن فضه، عمر كزال، مراد عبد الوهاب، قاسم الامام رئيس مولوديه وهران، وما زالوا اللي حيين، سعيد حماره، رشيد مخلوفي، حسن الالماس. علاش الناس كيما هادو؟ هذا ماهوش محتاج دراهم ولا محتاج شوية اعتبار، رد اعتبار لهذا الاسم. اليوم لما نشوفوا عمر كزال ولا عبد الحميد كرمالي مسميين عليهم مطعم ولا amphithéâtre، c'est un peu اللي يشوف يقول كانوا des chefs cuisiniers، كانوش footballeurs. تسمي على واحد مطعم اللي يكون شيف هكذا étoilé وكذا، تسمي عليه مطعم. Footballeur تسمي عليه مطعم. Cordon bleu. C'est على كل حال، رضوان، هذه premièrement قضية ثقافة واخلاق، هذه وحده. ثانيا، شوف شكون اللي تفكروا، les footballeurs اللي تفكروه، لو كان ال football في يد les footballeurs ما يتنساوش الناس كاع هذوما ويتماركاو عليهم حوايج. تا واحد كيما سي عبد القادر ظريف، d'ailleurs il porte bien son nom، ظريف، واحد ظريف كيفاه جاب، هو اللي جاب le premier titre international l'Algérie، c'est le premier اللي دا triplé. هذاك الوقت غير ميلون اللي داتا في وقت فون باستن و la grande Par la suite، فان باستن. Et par la suite كيف هذا، واليوم même pas يجبدوه ولا يذكروه ولا يزكيو له باش تكبر به ولا تسمع عليه حاجه، لان c'est un grand nom و d'une famille révolutionnaire. تكلم على شقيقته اللي هي زهره ظريف، نذكروا زهره ظريف المجاهده، ربي يطول في عمرها. ولهذا الناس، احنا على كل حال كبرنا به، ماشي كبرنا به، احنا نعرفوا la valeur تاعو، على هذيك اللي رحنا ليه احنا. Au contraire، اللي اليوم فينا رانا كبار وكي يكون يهضر نقعدوا نسمعوا فيه، انسان تاع مستوى. ولكن واش عجبني كاع يتيك، انا عجبني كي قال لك c'est le premier parti nationaliste algérien. هذه اللي ارتحت، انا ارتحت، c'est le premier parti nationaliste algérien مولوديه d'Alger. C'est très important. حاجة كبيره. اخي، ولكن انت هو كاباتو نساوهم، شكون اللي نساوهم؟ الناس اللي ما يعرفوش واش كرة القدم. ما يعرفوش. Fédération depuis 20 ans، 30 ans، واحد فيهم ناس قالوا يكرموا ولا دير له حاجه. كي هو كي كاباتو، on a l'impression، عمي اسماعيل قال الله يرحمه ما خدمش الكره الجزائريه. يجي واحد اخر جديد يحطوا له اسمه، ما عمين يخرج هذايا. C'est dommage. اخلاق وثقافه.